ولك يا الله شلون ضوجه. اريد الزم واحد املخه اقطعه هيك بيا وخه والقى برنامج الصدمة، ما ادخل موسعه بوكسي للعركات الخرافية. عندي غيره كذا، ما منين غيره، بس اطلع حركتي فيه، بس الاسمه وينه هو؟ خلنا اقوم افتر بكت القى برنامج الصدمة جاي يصوروه. لا تطلع برا، وهم تطلع ما يفيد. اخر مرة تابعني، اخر مرة تابعني. حتى بعد لا تطلع برا، زمال حيوان. آخر مرة كثير تابعني. مسامحك اني، ما يصير. هذا اكيد برنامج الصدمة اليوم، الا قطعه والله. فيك ليك. فيكو يا ليك. قد حركتك هاي؟ اي قدها. يلا شباب. اوه شباب، دقيقة دقيقة، بس اقول لكم شيء، اقول لكم شيء، هذا برنامج الصدمة؟ لا، هذا برنامج اللكمه. ولك لا، حسن حسن كشك، وينكم؟ وكم يا كشك، هذا برنامج اللكمه. لك. Welcome, welcome, welcome.